نبدي الجمال على غصون بهائكم ليفوح عطر الورد والريحان. أمجاد قد أبدت جمالا خافقا صنعت قلائد من جمال هاني. ومجدات بنت القصيري قد سارت بالنور في اللنحاء والأركان. ولأجل أشواق الحروف تأنقت تحكي بها الفعل بالإيمان. وجدان قد أبدت حديثا شامخا قسمت وميض الخير في إمعان. أما لي أملك السماء تزينت فرقت بروق الخير والإحسان. شكرا إله الكون إن قلوبنا فرحت بما قد زال من أحزان. فالحمد لله الكريم بفضله والشكر حمدا خالق الإنسان. الشكر حمدا خالقا.